روحوا باللي ما يكرهوش les Algériens. Y a encore شكون بالك c'est des jeunes اللي تكلموا على بالك واحد كي لا، ولكن c'est général مقران، ماشي c'est des jeunes. هذه إيه المرة إيه. الجميع من العجوزة للشيخ لل jeunes للجزائريين كامل قال لك محرز ماهوش في مستوى. اللي ترجع الثقة للمحرز مع الجمهور نتاعنا هو الشبكه. هو le rendement et les résultats. صرات مع بونجاح الدورة اللي فاتت، ما روحش بونجاح. ودينا فاغولي blessé، ماشي ما كانش مليح بونجاح، non. كان يدافع اكثر من يسجل. يعطيك الصحه. بصح كان لاعب 2019 دار دوره في المستوى. بونجاح ما تكلمش هذيك، ما تكلمش كاع. شا دار؟ خدم، il a travaillé باش ولا هاد la Coupe d'Afrique تاع، وشوف c'est هذا défi اللي هو ثلاث اهداف، زوج مقابلات. واضح. قبل ردة الفعل تاع محرز لازم ننساو 24 heures avant كانت ردة فعل تاع جمال بلماضي. نعم، فيه تفاهم بيناتهم، صح. ماشي au-delà التفاهم، واش قال بلماضي؟ قال باللي هاد les critiques contre محرز نفس les critiques اللي راهي contre عليا والمنتخب الوطني وجاية من اطراف معروفة يعرفها هو. هذه كما يقول c'est une mentalité qui est ancrée en équipe nationale. ولات المنتخب الوطني ما ولاش منتخب وطني ولا ملكية شخصية. هذه هي la mentalité qu'il faut enlever en ولكن ما تعليقك على ما قاله جمال بلماضي واستمعنا اليه منذ قليل؟ قال لك انا ما عنديش un chouchou في الفريق ولا عندي الفريق ماهوش مرتبط او ماهوش مبني على شخص واحد. قال لك انا c'est le groupe. قال لك رياض محرز ولا ماشي رياض محرز، c'est un groupe ماشي شخص واحد. parce que peut-être parce que بلماضي بدا يفهم باللي نقولوها، المدرب هو اللي يلعب في محرز. اليوم المدرب هو المسؤول على هاد الحاجة اللي راهي تصرى. وتقول لي انا le statut ديال، non، كاين des joueurs ما يلعبوش. وعندهم un statut. لا لا، كاين des joueurs كيما محرز راك تلعبوا parce que محرز ما راهوش يدور. محرز 40 مليون ولا 50 مليون ولا 80 مليون، la presse française، la presse tunisienne، la presse تاع مصر، كاع راهم يتكلموا، كاع في البين سبور كاع راهم يقولوا باللي محرز ما لازمش يلعب، ما راهوش en forme. عادي، normal، عادي. كيما قال لك مقبله تكلموا، يقدر غدوه ان شاء الله، يقدر في quart de finale، يقدر بالك يعاود يولي la forme ديالو، ما فيها والو. بصح اليوم القانون ما راهوش يطبق على الجميع. اليوم يا سي بلماضي ما راه ما تقولناش زعما non وكذا منا، رانا نشوفوا، رانا عندنا عينينا، عندنا نسمعوا الناس اللي يعرفوا بالون. ما تبدلش راي العام، تقول انا اسمه المحرز ماهوش، راهو يلعب بال statut ديالو parce que محرز، parce que انت اليوم كاين راك دير بلماضي، راك دير فرق في الفريق الوطني. كاين des joueurs كانوا ملاح ما راكش تلعبهم. كاين des، bien sûr، انا اليوم ما تلعبنيش وتمد l'occasion كش واحد يدخل في بلاصتي، هذاك الانسان يدير gros match malgré tout انا نكون مليح، ومن بعد انت تولي تشوف هذاك اللاعب تولي تشوف مليح وياخذ la confiance وانايا ال moral يهبط لي. بصح انايا باش تقول لي زعما كاين فرق في المنتخب الوطني. صح، عموره ماهوش يلعب مثلا. اسمع، كاين، ما تقوليش. انا شوف، انا ما نخاف من حتى واحد، نخاف من ربي. mais كلمة حقيقه، ماني ضد بلماضي، ما راني ضد محرز، ما ولا نتكلم حقيقه. parce que واحد دوك نتايا ولا تشوف امين اكساس يهضر، parce que ما على باليش، كاين ناس تحبنا، كاين ناس ما تحبناش، parce que راك تقول انا هذا يهضر ولا ما يهضرش. الحاصل ندير انت ما تعجبنيش هضرتك، بصح انا واحد اللي يحب الحقيقة واللي يحب الخير للمنتخب الوطني، تقول هذا الانسان باللي عنده الحق واش يهضر، parce que راني نهضر la réalité. واضح. هذا ما عرفت مزور، شفنا كما قال كل وسائل الاعلام حتى الاجنبيه، شفنا حتى ابو تريكه وتحدث على رياض محرز، وقال رغم انه كان يدافع على رياض محرز في الكثير من المرات، وحتى تكلم وانتقد حتى بيب غوارديولا وقال كيفاه رياض محرز كسلاح ماهوش يستغله، لكن هذه المرة تحدث وقال رياض محرز عليه ان يجلس في الدكة وهذا موش عيب. وش رايك؟ حقيقة رضوان، ابو تريكه ما عندوش intérêt مع محرز ولا intérêt مع غوارديولا. حتى intérêt، صح. اذا عندك ما عندوش intérêt مع الجزائر. ما عندوش. هو محلل. محلل رياضي في البين سبور مد رايه. كاين des gens انتقدوا بوتريكا، c'est على بالك c'est n'importe quoi. رضوان اللي مخلوع على بالك. Les Algériens هضروا على محرز، كي هضرنا حنا قال كيفاش تهضروا؟ اودي راكم تهضروا انتوما، ما هضرناش حنا كاع. والله يا رضوان راني نقرا انا، بالك امين ما على بالوش، ما يشوفش الفيسبوك. انا ماناش. انا نشوف شويه، نشوف. انا مع الحصة كل يوم ماناش نشوف. Non رضوان، نشوف الحصة تاع الهداف، نشوف كاع الحصص، ما عنديش problème. انا algérien ونبغي بلادي ونبغي منتخبنا يروح بعيد ونبغي محرز ونبغي كاع les joueurs تاع l'équipe nationale، ماذا بيا يكونوا في المستوى. لازم حنا كي رانا نهضروا غادي تحبس، غادي ال résultat ما تكونش. هذاك ابو تريكا، le monde يبغيه ابو تريكا، العالم. قال كلمة حقيقه، قال باللي محرز normalement يريح، c'est bon، ماشي c'est bon ما كمل، لا ما راش مليح يريح. شوا ال message نبعثه لبو تريكا ثاني، كيما قال على محرز نتمنى ثاني يقول في الماتش تاع غانا مصر، يقول باللي صلاح ثاني ما كانش في المستوى. ولكن ابو تريكا كان juste، كان صح. كيما احنا نهضروا على محرز باللي محرز ما راش في المستوى ومحرز لازم يريح، محرز لازم يكون في ال banc de touche. كاع الناس، تونس كما قال لك امين، تونس، الاعلام التونسي، المصري، الفرنسي، لك des fois دير un grand match، غدوه دير un mauvais match ولا mauvais، تعاود الشعب تنخلع، تقول كيفاش انا داروا عليا. داروا عليا، parce que le rendement. محرز راهم ينتقدوا في le rendement تاعه، ماشي محرز la personne. الشخص. لماذا لم يقم بمثل هذه الامور لما كان في السيتي؟ ما كانش يلعب الكثير، كان معاه الجمهور الجزائري يقولوا له حرك نفسك، قل جوارديولا. الناس دارت على جوارديولا على ذاك، على جال محرز. بصح لكنه لم يقم. كي هو في السيتي كي ما يلعبش، السيتي تكون toujours في top. ولكن حتى مع المنتخب الوطني دخل والناس كان احسن. شوف، كاين كي خرج محرز، نقول لك كيما le cas تاع صلاح ومحرز، les deux photocopier-coller. محرز خرج المنتخب الوطني. قلع. قلع، دار 20 minutes بالك من احسن 20 دقيقة في الدورة اللي. في الدوره. وصلاح كيف كيف، deuxième mi-temps ثاني كي خرج صلاح ثاني الاخر المنتخب. لكن la réaction ما كانش كيف كيف. ما كانش كيف كيف، c'est normal. خلينا نسمعوا قبل ما نولي نعطيكم الكلمة على كل حال للثلاثي. امين اكساس، ما سمعناكش في هذه القضيه، هل تعتقد بانه محرز يمر بفترة صعبة حتى من الناحية النفسيه، ربما لم يتقبل هذا le statut تاع انه الناس تح عليه بهذه الطريقه، ما تعودهاش، بالك ما والفاش؟ ما والفاش، هذه حاجة باينه، ما والفاش، parce que مده تاع 11 سنة هو الفريق الوطني. بالك تلقى الناس تحضر تقول باللي محرز ما راهوش مليح، محرز ما لعبش مليح اليوم ولا، mais بالكثافه هذه تاع الجماهيرية الكبيرة هذه اللي اليوم راهي تنتقد فيه، mais نظن هذه الحاجة انايا انتقاد البناء. واحد ما قال لك محرز ما يعرفش يلعب ولا محرز مع اليوم لازم محرز جاب لي ربي غلط بزاف في امور. مثلا غلط. فاش غلط؟ غلط les déclarations اللي دارهم. لازم تتقبل ال statut تاعك، عنده الحق واش قال له ال journaliste. كقائد للفريق. bien sûr، كقائد الفريق. وانا pour moi اللي قال c'est pas محرز c'est un leader، محرز c'est pas un leader. محرز قائد بصح ماشي un leader. ما عنده غير الحاشيه. ماشي un leader. طيب، شفناه مع الحكم امس، ماشي هو اللي كان ماشي un leader. محرز jamais كان leader فريق وطني، jamais. محرز capitaine، معلق ال brassard، ماشي هذيك ال capitaine اللي لازم، parce que capitaine باش تكون لازم يكون عندك قوة شخصيه، لازم تكون عندك caractère، لازم هو شغل هنيني نهنيك، ما يلعب، يدير ال rôle ديالو فوق الملعب. mais باش محرز هذاك اللي يروح يهضر مع l'arbitre، هذاك اللي تاع اللي لم ال groupe كذا، نظن ماشي هو. Donc شوف، اليوم والله غير نقول لك الجمهور، نقول لك اليوم راهو ينتقد في محرز، حاجة عاديه. ومحرز نتايا لازم تتقبل هذا الامر، parce que اليوم نتايا راك قائد فريق وطني. تاني كاينه حاجة رضوان، كاينه حاجة لازم محرز اليوم نتايا مده 11 سنة وانت الناس قاعد تقول محرز، اليوم ماتش واحد ولا deux matchs قالوا لك ما راكش مليح، ت répondi الغاشي. انا نعطيك des exemples، كاين des joueurs في الفريق الوطني عندهم 11 سنة وهما يماركيو وهما يمدوا كلش لبلادهم، mais 11 سنة هما ينتقدوا فيهم. تتكلم على سليماني؟ ما على باليش، انا قلت لك يفهموا كيما يحبوا. بونجاح ايضا انتقد. يفهموا كيما يحبوا. قول كيما تحب، انا قلت لك 11 سنه، روح طلع دير calculatrice وشوف كل عنده 11 سنة فريق واللي كريتيكيوه بزاف. donc محرز هادية فريق وطني كبير عليك، c'est vrai قدمت المنتخب الوطني، راك parmi les meilleurs joueurs في l'histoire تاع الجزائر، حنا ما ننكروش والشعب الجزائري ما ينكرش هذا الشيء، mais باش ما تتقبلش الانتقادات انا نقول لك باللي c'est faux هذه الحاجه، هذه حاجة non. حسب رايك لماذا تصرف بمثل هذه الطريقة؟ تصرف parce que ما اكسبتاش هذه الحاجة اللي الوضع هذه اللي راهو فيه، ما اكسبتاش. كاين، ماني قلت لك، كاين des joueurs راهم عايشين 10 سنين في هذا الظرف تاع محرز، parce que ما كاش يداروا له كيما محرز، كاش لاعب. شبيك ولينا نتايا في الجزائر اللي يهضر على محرز، شبيك نتايا، شبيك يقدروا يقطعوا لك راسك؟ وشبيك انت جبت مقبيت، انا تكلمت عليه نهار قلت ماهوش قادر يجري ولا هاو مزور بالك، نهضروا احنا la façon تاع les joueurs. صح. شبيك انت الجزائر، شبيك انت الجزائر قلبت، وين نروح واش محرز كذا، حاجة عاديه. تكلمت على محرز côté sportif، انا الشخصية تاع اللاعب jamais نجبدها. حياة الشخصية تاعو. حياة الشخصية لا لا، بصح اليوم football. non، parce que حنا بزاف les plateaux المديح بزاف، حنا المديح حنا، هذا هو المشكل. وانا اليوم ما نخبيش عليك، دوك تقول هذا مهبول، قول واش تحب، انا دوك راني فرحان واش دار محرز، la réaction ديالو فرحتني. علاش؟ فرحتني parce que بزاف باش يعرفوا اليوم لازم اللاعبين كاع كيف كيف، parce que اليوم انت كي تجبد محرز ولا تجبد سليماني ولا تجبد مبولحي ولا تجبد بونجح، هادوما كاع يجوا يلعبوا من قلبهم فريق وطني. ومن بعد تقول لي كاين واسمو كاين le rendement. كاين le rendement اللي يلعب مليح، كاين des moments. هاو اليوم كاين des moments، محرز في 2018، في 2017، 2000، 2014 ما كانش مليح، 2019 c'est vrai ساهم، جاب لنا كاس افريقيا، oui نحن نهضروا باللي مثل هذا الذي يحدث الان لرياض محرز. خلينا نروح لسمير، معليش نعاود نرجع لك، هل ممكن يكون فيه ردة فعل إيجابية أنه في المباراة القادمة، ولا أنه مع موريتانيا، يعني تبقى موريتانيا، ولكن في المباريات القادمة ممكن يكون عنده الرد فوق أرضية الميدان؟ أنا أعتقد أنه لو كان عنده الرد فوق أرضية الميدان أحسن من أنه تدير هذه تاع تسد ودنيك ولا تتكلم وتقول كاين غير les familles تاعنا اللي يوقفوا معنا وحنا كلاعبين اللي لازم نردوا الاعتبار لانفسنا. انا بالنسبة لي ما كان حتى حاجة négatif في رده الفعل.